روحك راك في test. Réaliser les liaisons هذا. وري لي هنا واشرح لي كيف قاعد تخدم. هذا الكود. اشرح لي، حط يدك هنا واشرح لي. هذا الكود. قدم ادخل هنا. بس باقي ما يعرفوش يعني. روح، ما ينبديش ما يمديش. تيج منه. روح ال coude. La direction تاعو وين؟ هك. وين هك؟ Par rapport لواش؟ Par rapport لل est. Par rapport l'est. اه. هاو déjà كون déjà مع الدخله في l'embouche، نقول لك راك مروفز. هاك شوف فيه orienté، هو بدا orienté، ما تشوفش triangle هنا؟ نعم ماشي. ها هو triangle orienté. روح اسيدي، غلطه الاولى نسامحك، زيد. هيا روحك هك، وهذا orienté هك. اشرح لي، اشرح لي في كل point توصل ليه، اشرح لي. هذا طاير هك. اشرح لي. Bon، مشيتي من هنا لهنا، قلنا هذا orienté. روح، وين وصلت؟ هنا. وصلتي هنا. اه. هذا على بعضها سمي ندير كيفاش؟ كيف ديرو؟ هذا يجي orienté بعد. Oui، على بعضها. Ce qui fait هذا على هذا parallèle ولا croisé؟ وينه؟ هذا على هذا. مش parallèle. هي qu'est-ce qui prouve باللي ماهمش parallèles؟ واش ي prouver لك باللي ماهمش parallèles؟ ها باين، هذا مش parallèle مع هذا. هي اشرح لي، انا على بالي كيش تقول لي هكا، انا اشرح لي، اشرح لي، اشرح لي، انا هو عدوك، اشرح لي. هنايا هنا قلنا كاين triangle راهو orienté. D'accord، هنا بين لي ال pipe تاعي هنايا في ال coude على ال pipe هذا، بينهولي parallèle ولا croisé؟ هو croisé مش كيف عرفتوا باللي croisé؟ مش كيف كيف، هذا وهذا مش كيف كيف. كيف ماشي كيف كيف؟ اشرح لي، اشرح لي يعني احنا غنحكيو بيناتنا. هذا parallèle مع هذا. وين هو اللي parallèle مع هذا؟ وين هو هذا؟ وري لي هنا. ال pipe تاعي parallèle مع من؟ مع هذا، مع l'est. Ça prouve باللي م croisé هذا، déjà ماهوش م croisé، يسمى هذا en baïonnette par rapport ليه، فاهم؟ Déjà بالزيادة كون جيت تحوس يعني كي تجي تشوف هنا راك تشوف ال triangle او جايك هكا ال triangle. ال pipe تاعي هو هنا، كي تجي تشوفوا لنا ال pipe تاعي راهو en parallèle. استنى، عندك هذا اللي من هنا en parallèle مع هذا، وهذا en parallèle مع هذا، راك معاي؟ وال pipe تاعي ها هو تشوف فيه من هنا، ها هو او جاي هك، ال pipe تاعي وجاي هك، اسمها هذا على هذا. كون جيت تحسب الزوايا تلقى الدرجة شحال راهم دايرين على بعضهم. هنا كون جيت تحسب لهنا واش تلقى؟ قد هادو les chiffres هادو على بعضهم 96 على 106، 186 ولا 106. ها استنى ما نشوفش مليح. 106، 106. وهذا منا شحال؟ 149، 149، 149. تقدر تقول لي شحال الزاوية اللي داير بها هنا؟ إذا كان درت أنا واش ندير انا؟ عطيتك انا هاوداك les coordonnées قدامك، وهاوداك ال triangle قدامك، وهذاك الزاوية القائمة بين قدامك. Ce qui fait هنايا، ce qui fait هنايا بعد انا كي نلقاك هكاك بديتي تشباهم انا في entretien directement. خويا اسمح لنا، روح تروح، انت retard، انت au lieu باش تخدم les spoules في نقولوا في ربع ساعة، ب la mentalité تاعك راح تخدم لي spoule واحدة تخدمها لي في نص ساعة. علاش؟ هذه حاجة. Ce qui fait هي باش نشرح لك برك باش ما نديوش الوقت بزاف. هذا المثلث ها هو، هذا هو ديرة لك بالتقريب لهنا، هذا هو ال pipe تاعي. وهنايا كي تجي تشوفو لهنا تلقاه par hasard وتلقاه جاي هنايا. يعني راهو 90 درجة على بعضه، هذا على هذا راهو 90 درجة. فهمت عليا؟ أو جاي هذا هك راهو موازي لهذا. فهم؟ اللي موازي هذا. هذا دوك تشوف المثلث تاعك هاو بالتقريب لهنا. الإسقاط تاعو على ال est هاهو، وهاو الإسقاط تاعو على ال est هو هنايا، اسمى هذا من هنايا موازي لهذا. وعندك الإسقاط على ال north هاهو اللي هو هاهو. كي تشوف لهنا هاو داك، كون نجيبو هذا كيما راه نحطوه هنا في النقطة هذه واش يولي لك؟ ولا نحطوه هنا في النقطة هذه، النقطة هذه نمثلوها هنايا، غتلقى بلي ال pipe تاعي جاي هنا هك. كي ت comparer المثلث تاعي نحط هذا الضلع مع هذا الضلع، فهمت؟ يعني تلقائيا راح تلقى هذا موازي لهذا، لأنه هذيك الزاوية القائمة تاعي وأنا هنا هذيك الزاوية القائمة تاعي. ce qui fait هذا وجاي هنا هك، أو الاتجاه تاعو جاي هنايا vers ما بين كي تجي دير هنايا عندك north east، راهو جاي هنا ما بين l'est وال south، هذه واحدة. وهذا راهو جاي ما بين ال east وال north، هذا هم الاتجاهات تاعي. النقطة هذه هي هذه، وهذا بالنسبة ليه نفس الشيء. بعد راح تلقى الاختلاف وين؟ تلقى الاختلاف تاعك في ال north. كي تجي تشوف واش تلقى هنايا ال north عند النقطة هذه والنقطة هذه هو نفسه. وك تشوف باللي par rapport le vrai north ها هو عندك la projection هذه، وهذا رايح هك تلقاه هك. بعد سما كل من بعد الضلع تاعي يكون طويل والاسقاط تاعو يكبر. هذه سما هذا وعلى هذا على هذا تلقاه جاي 90 درجة على بعضاه، Z جاي حرف Z، c'est pour ça يبان لك كيما هك، وهذا جاي هكا عليهم، ومن لهنايا راهو هابط. تا في le cas تاعك هذا راك خسرت ال test من الاخر. باينة هذه. هذه هي. لما حتى ديروا les hachures هذيك؟ les hachures parce que l'ensemble كامل راهو orienté هك كامل وعلى بعضاه. تا في الحقيقة كيما راك تشوف كنديره لك بالسك هنا نقول لك راك خسرت في ال test. لو نزيد نعطيك فرصة اخرى على والي basé لك اللي يعقب لك ال test، نقول لك شحال نحتاج من coude هنا. شحال نحتاج من coude؟ 1 2 3 4 5. واش من الانواع تاعهم؟ 45 90. هو شي prouvé تقراها البو. رجع لي الورقة هنا، رجع لي الورقة هنا واقرا باش نشوفك. ايوا شوف برك واش تقرا. شحال item ديما اخي، كيف نعرفوا باللي هذا هو ال coude تاعي ولا الترقيم تاعي ب suivant la cartouche تاعي؟ ال numéro. شحال numéro؟ دابا ال numéro تسقسي فيا انا عباك تزيد poser les questions كيما هاك، déjà هنا راك فاشل. بعد روح تروح. معليش هاهو قداه ال numéro هنايا؟ 1 2 2 1 2 1 2. هاهو 2 تاعك شحال؟ elbow 2 pouces chédule 10 S 90 elbow 90 90 elbow 90 degrés. وهذا من بعد تلقى détail تاعو. هذه وحده. هذاك شحال عندك ال quantité؟ 1 2 3 4 5. ها هي تلقاه هنايا 5. مفروغ منها. D'accord poser les questions خلاف وركز معايا. قداه كاينه من spool؟ نديرها فاصيتي من ما فاصيتلكش اخويا. قداه كاين من spool؟ هنا عندك زوج. هنا 3. زيد 3 سبولات. 3 سبولات. هادي جاوبتيها صحيحة. بين لي les limites تاع spool 1. كيفاه les limites؟ كيفاه مين تبدا وين تفض spool 1؟ فاصيتي لواحد نتاع spool 1. خير راك تقرا فيها spool 1. هي من spool 1 حتى وين تفضلك؟ وين تبدا وين تفضل؟ spool 1. هاي spool 1 حتى هنا. وين تم؟ هاي حتى حتى لوين؟ البريدة هذه. وعلى حتى البريدة؟ نهار ندير لك joint هنا و spool واحد هنا، من بعد منا spool. وعلى حتى البريدة هي la limite. علاه حتى عند la bride هي ال joint ويحط لك ال joint. إيه بصح هذيك كاينه joint من اللورا، هاي كاينه joint من اللورا. وين هي joint chanté لهنا؟ حبس. وين هي joint chanté لهنا؟ كيما راك تشوف انت، وين هي joint chanté؟ ها هي joint. وين هي joint chanté؟ نشوفو نتأكدو باش ما نظلموكش. في الحقيقة راك محق لأنها صح joint chanté هنا، ولكن في جهة أخرى من ما يكونش ال soudage، فهمت؟ ما عندها فضلت spool، c'est-à-dire هنايا la bride. La bride كي تكونيكتيها من الجهة الأخرى مع من؟ مع bride. واش كاين؟ كاين serrage مش soudage. مادام ما كاش serrage ما كاش soudure فضلت. كي تلقى بريدة تقابلها بريدة اعرف باللي تسمى صاي، تسمى ال serrage ماهوش joint، تسمى تما فضلت الوحدة تاعك. هذه هي. ولا تلقى الفرق joint chanté تلقاها دويره، و joint atelier joint chanté يديرها لك هكذا. هذه.